كيفكم؟ شو اخباركم؟ Guys، اليوم عندي عرس، عرس رفيقتي، وحسن جاي بعد شوي مشان مكيجة، بدها يعني انا مكيجة. فاليوم في فعاليات getting ready، okay، شعر وميك اب. جواهر رح تعمل لي مكياجي، ميلاد رح يعمل لي شعري، وفستاني من عند علاء ان شاء الله، لانه في عندي فستان من علاء انا ما لبسته من زمان، فاليوم بدي البسه. فهيك حاسه، انا بحس وقت جواهر وميلاد وفستان علاء يجتمعوا مع بعض بحس رجعت لايام عرسي، لانه فستان عرسي كان علاء، وشعر وميك اب جواهر وميلاد. ما علينا، فهي فعاليات اليوم. اليوم في عرس رح نحضره، رح يكون عرس اجواءه كتير حلوة لانه العروس اردنية والعريس عراقي، فبتعرفوا اعراس عراقية يعني في رقص كتير، في اغاني نار، فانا كانت ويت كتير متحمسة. و yeah، بس حبيت اقول لكم فعاليات اليوم. وفي شيء بدي فرجيكم اياه. رمضان على الابواب، رمضان كتير قرب، okay، ما بقي شيء، وانا حاسه انه رمضان اللي فات كان امبارح. الايام عم تركض ركض، بس ما علينا، رمضان قرب. وانا اكثر شهر بحبه رمضان، بحب روحانياته، بحب اجواءه، بحب كل شيء في له علاقة برمضان، okay، وعندي كتير اشياء حابة اعملها برمضان. ف عنده كم مرة قلت رمضان؟ المهم، ففي كتير عندي مخططات واشياء حابة اعملها برمضان. بحب اكون organized بهذا الشهر كتير، وكتير بحب اعطي هذا الشهر حقه. بس في شيء شفته على الانستا قلت بدي اطلبه مشان اعمله برمضان، okay، اسمه traceable قرآن. اشرح لكم، okay. انا وقت شفته قلت والله فكرة كتير حلوة. Okay، traceable قرآن. فدائما بعمل انا جدول مثل ما نحن كلنا بنعمل مشان نقدر نختم القرآن برمضان، okay. احيانا بيكون صعب، احيانا بنقفي، يعني بيكون شوي صعب. فكرت انه ممكن هاد يحل هاي المشكلة، okay، وبتكون كمان حلوة لانه فيها مثل activity. So ال traceable قران، traceable يعني تتبع، انه تتبعوا او ترسموا فوق شيء. بتعرفوا وقت مثلا يكون في شيء تحطوا بروجيكتور وترسموا على الورقة كانه عم تحددوا، عم تتبعوا اللي مرسوم، اللي محدد، هذا نفس الشيء. So هذا القرآن مكتوب هيك شوي شفاف، كيف بدي اشرح لكم؟ Okay، يعني مو محدد. اللي رح نعمله انه نحن نمشي فوق الآيات المكتوبة ونكتبهم. فقلت انه ممكن انا وعم اقرا القرآن، ممكن انه انا وعم اكتبه في آيات كثير، انا يعني في سور كثير انا حابة انه كمل حفظها، okay، من القرآن. فانه قلت ممكن يسهل علينا هذا الشيء انه انا وعم اكتب احفظ، لانه انا عن جد ايام وقت كنت ادرس كيف كنت احفظ وقت اكتب، فحسيتها كثير حلوة، ممكن تساعد ممكن لا، انه انا اكتب القرآن وبنفس الوقت بكون عم اقراه وعم احفظ. حبيت لكم اياها مشان اذا بدكم تطلبوها. طلعت لي هو link، يعني ما في موقع محدد، بس اذا بتكتبوا مثلا على جوجل traceable قرآن، هاي اعملوا screenshot، okay، ممكن تلاقوها، وكتير حلوة. انا كتير حبيت الفكرة، ف yeah حبيت شاركها معكم. صار وقت اعمل لك ال makeup. Okay، اليوم انا ال makeup artist. شو حابة تعملي اليوم؟ ما بيهم. توقعتيها صح؟ اول مرة رح اعملها مكياج لحسن، فانا ماني متعوده بصراحة انه على وشك، بس ان شاء الله بيطلع معنا شيء لذيذ نظيف حلو يعني كالعادة. شو اتفقنا؟ شو حابة؟ لا جد جد. بحب البني. بني يعني ترابي. ترابيات. ترابيات، yes. حتى eye shadow سحبه. Okay، اليوم رح اعمل لحسن makeup. Makeup. فبدنا نبلش اول شيء باهم اهم اهم خطوة، ترطيب. نعم نعم يا اختي العزيزة، الترطيب هو اهم شيء بالحياة. بس هيك ما شاء الله ما شاء الله، إيه يعني فوتوني على الغسالة مع المرطب اللي بدك. هاي service اضافية عندنا بال makeup. عم بمزح عم بمزح. تخيلي اعمل لك مكياج عرسك، انه المفروض انه اعمل لك مكياج واعمل لك هيك treatment. قد ايه lucky، قد ايه حتكوني محظوظة بال treatment الرائع. Wow، يعني لطشت كف يعني. Okay ماشي، هلا بدنا نعمل نبلش بال foundation. فانا بدي بصراحة عم فكر يا خلط مشان اخذ لونك. Okay. بس ما بدي احط لك coverage قوي لانه ما شاء الله بشرتك حلوة. Okay. بس بنفس الوقت هذا بحسه غامق عليكي، so اهم شيء شيء ما يحسسني. لا. ولو اختي ولو خيتي. ماشي بيشتح شو هاي؟ الصوص. شو هالحكي؟ شو هيدا الشيء؟ Okay، حاستعمل ال NARS foundation. هاد ال NARS foundation it's glowy، خفيف كتير. So انا هدول ال foundation ين كانوا foundation عرسي. Okay، so هاد اللي بيكون قصير، okay، غير هذا الطويل، هذا full coverage. You know what? كثير غامق. ايه، you mix it with this one which is فاتح. طيب. It will make it Okay bombastic. يعني حاولي تختصري حكي لانه انا والميك اب هيك، فانت اي شيء رح تحكيه ما في انا رح داعي. اقول لك. Okay. رح سلك. خلص تمام. Okay، حمكس هاد اللي بيكون full coverage مع ال very light coverage، يكون كمان فاتح مشان نعطيكي لون حلو. Okay. Okay. وطبعا طبعا طبعا لازم بالفرشاية. مو beauty blender؟ No. Okay. مشان حلو غامق، بس it's okay. عادي عادي. I will do it with contour. Concealer ما حتحطي؟ Of course, of course, of course خيتو، trust the process. لا، of course I'm going. مش في مين عم يحكي اللي ما له علاقة بالميك اب. طيب، شو قررتي تلبسي؟ اي فستان عشان انا اعرف؟ ما بعرف. Style. انت شو، 1 or 2؟ فستقي ولا ال I feel like فستقي. Okay خلص. فستقي. Okay. It depends كمان اذا حسب الفستان شو بدك تعملي بشعرك. الاثنين رح اعمل نفس الموديل. Okay، الاثنين pony. هيك. فرجينا فرجينا. احط قطعة. انتبهي لراسك. عادي تحطي بقوس بس مشان بعد الشعرات. شكرا. صار لي زمان وحاطة حاطة قوس. قوس. I know. It's either هيك Okay، cute bun، فرجيهم. او هيك. كثير حلو، الاثنين حلوين. هيك او هيك. حبيت. يعني انا كان عبالي pony. Ponytail صح. كثير غامق. ايه ايه، هلا شوف شوف السحر. Okay، بتعرفي بنعمل له reverse، كل شيء بنعمله reverse. Okay. Trust the process. شفتك. شو عملت؟ عين مغمضة عين مفتحة انا. ما عملت، ما عملت شيء. عم بتكذبيني؟ No، اعوذ بالله. So انا بحب اعمل بالفرشايه اول، بعدين beauty blender بيمتص كل شيء extra، فهمتي؟ مشان ما يكون. ليش رافعه راسك؟ لمين؟ شو محسستيني انا متر و60؟ شو ونص. متر ونص، عامله مشاكل. Cute. اوه بدي وينه؟ شو الغباء، شو عم بعمله؟ Okay، وهلا okay حط لك اياها down. Okay, I have another one كمان، one second.